يا حسين، وين صار لي يومين اتصل بيك ماكو؟ والله اخويا عندي مريض بالمستشفى والجهاز ما شامر على سطحه. اي والله ما عندي ادري. سالفة وياك، بس إيه؟ خلينا نقعد قول. ونسولف. يلا مشينا قد بالباب نقعد، يلا. يلا. سولف. اي والله انا عندي كم فيس جامع حيل وعندي قطيعة وانا ما عندي لا اعرف. عندك فلوس؟ اي والله. ايه. هم وراي عريس وهاي. تتدلل. اريد قطيعة لا اعرف اخي. اخويا عندي صديقي إيه. يشتغل بالعقار إيه. وعنده قطع. اي والله يا ريت. انا شوف لك إياه، بس اقول لك فلوس منين لك؟ منين تبي؟ والله من شغلي يعني جمعت الفلوس على فلوس هم إيه. اشتري لي قطعه. سهلة. إيه. انتظر من عندي اتصال. يلا هذا أخويا. هذا كان. وانا اخابر عنك. يلا حبيبي، خليني انا أشوف ما اعرف. صاحبي. ما اعرف، خاف صوت. لا انا اخوك، اقول لك انا 10 سنوات وياك، انا 10 سنوات وياك. جيتك. اخليهم يقفصونك، ما لك علاقة يمي. يلا حبيبي. وينتظر من عندي اتصال، انا هسه رايح. يلا شو. يلا الله ياك. شو. لا بس صدق كذب، جاينا بهالمكان. ها؟ جاينا بهالمكان، صدق تحكي. شنو غير هنا شفت لك قطعه تخبط. شو بصمة. يلا يلا. شنو جبت لي فلوس ولا؟ هذين الفلوسات. ايه انا اياها. يلا خلينا نقعد هنا، قعد هنا شوي حتى نروح. يلا يلا خلينا. قعد على راحتك. انا محتاج هندل اكثر منك. هو صدق كذب، عشرة عمر انا وياك ذات الفلوس خذني بس عوفني. انا ذن الفلوس مضطر اخذهن ولازم اكلك حتى اخلص من عندك. هو خذني حلال عليك، انا عندي عائلة، عندي عائلة، اريد اعيش. بس تطلع من هنا تروح تشتكي علي بالمحكمه. هسه ذول وين راحوا؟ هسه يسوون لنا سحب، هسه يقتلون الرجال ويسوون لنا سحب. ذول هدمهم fire. هسه شلون نروح وراهم؟ يلا حتى تاخروا. تعال جبناه حيرك ادخل تعال ادخل. ولا تسوي انت ما تجي تسوي، ما ركبت الجوال ما تسوي ما تجي. تتذكر اخر شيء من قال لي قلت له تذكر؟ هو خذ الحلال عليك، انا عندي عائلة، عندي عائلة، اريد اعيش. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل عليك. والله كنت انا دم هذول ما كل الناس من الناس والعين بالعين والسن بالسن. انت كنت هذا هاي كنت انا اخوي، انت كنت لك شفت كتلة عندك قانون ولا على الشارع الكاظمين عن الغيب والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. قلت تليفونه هذا عندك قانون خارج الشيطان، خارج الشيطان.